مع بعض التطور العضوي الجزء الثالث عشر وتعقيد الدي ان ايه يؤكد وجود خالق. ايه اللي انا بقوله خاصة الاساتذة الاحباء اللي مش متابعين معانا الموضوعات دي؟ وليه بنتكلم في فترة المسيحيات عن حاجات عضوية والدي ان ايه والكلام ده كله؟ ده مش من الكتاب المقدس. لا، الحقيقة ليه أهمية خطيرة جدا وتزداد أهميته يوم عن يوم أو أسبوع عن أسبوع في انتشار الإلحاد هذه الأيام. اللي بيتركوا الإيمان ويتجهوا للإلحاد. وزي ما وضحت قبل كده، الإنسان اللي بيترك المسيحية أو الإسلام أو يترك الأديان ويرفض وجود إله خالق تماما لأنه بيقتنع بالفكر الإلحادي. الفكر الإلحادي ده من زمان كانت ليه محاولات كثيرة فلسفية، ولكن معظمها أو كلها تقريبا كانت محاولات فاشلة. ليه؟ لأن الإلحاد اللي يطلع الفيلسوف يقول لا يوجد إله خالق كان دايما بيواجه بسؤال صعب جدا ما يقدرش يجاوب عليه، وهو إيه؟ بس عندنا كائنات حية مخلوقة، كيف خلقت بدون إله خالق؟ مفيش فيلسوف كان يقدر يجاوب على هذا السؤال. في عندنا كائنات لو وافقت يا فيلسوف وجود إله خالق، كيف وجدت هذه الكائنات؟ فالإلحاد كعقيدة وكفكر خطأ وفاشل تماما إلى أن ظهرت فرضية التطور اللي تثبت أو تجاوب على سؤال الملحدين كانوا يحتاجوا الإجابة عليه. لذلك عقيدة الإلحاد بدأت تنجح بسبب فرضية التطور. فلولا فرضية التطور عقيدة الإلحاد كان مكتوب لها الفشل زي كل المحاولات السابقة. أيضا فرضية التطور هي ليست علمية. ليه؟ لأنها لا تخضع للمقاييس العلمية. It's not observable، لا غير ملاحظة، غير مختبرة، غير متكررة، غير محسوبة. فزيها زي أي فرضية غير علمية مكتوب لها الفشل لولا دفاع الملحدين من بداية ظهورها المستميت عنها، وزادت وكبرت وتضخمت وأصبحت علوم ضخمة جدا تلهم الشباب الصغير وبتخدعهم قوي هذه الأيام، وهي أصبحت مسيطرة على الكليات والجامعات وحتى فترات التعليم، رغم ان هي لولا دفاع الملحدين عنها كانت توضح بكل سهوله فرضيه فاشله ليس لها النجاح. ليه؟ لانها لا تخضع للمقاييس العلميه. فاتكلمت في القسم الاولاني ايه هو التطور وانواعه، لان مش بس التطور الكبير اللي بتكلم عنه، انا بتكلم ما هو تحت التطور بالكامل. كل الانواع اللي تندرج تحت الايفوليوشن، سواء التطور الكوني، سواء التطور النجمي، سواء التطور العضوي، سواء التطور العناصر، سواء التطور الكبير ايضا. القسم الثاني، طيب التطور محتاج وقت، هل يوجد هذا الوقت؟ الحقيقه لا. ابتدينا نتكلم على ادله ومقاييس علميه، واهم شرط او اهم شيء تكون علميه، تكون تخضع للمقياس العلمي، ملاحظه، مختبره، متكرره، محسوبه. لما دورنا على هل الوقت فعلا في صالح التطور المزعوم، لان مفيش هذا الوقت. بس هم بيقدموا أدلة على فعلا موجود وقت ضخم جدا بمليارات السنين. ده ردينا عليه في القسم الثاني. ابتدينا في القسم الرابع ومهم جدا. قبل ما ابتدي اتكلم على التطور والإنسان والقرد من جلد مشترك، قرد قديم والكلام ده كله، والكائنات كلها لها جلد مشترك، الحياة بدأت ازاي بدون وجود إله؟ هل بالفعل ينفع ان يتكون حياة بدون إله خالق؟ هل بالفعل ده الفرضية دي تنفع؟ ابتدينا ندرس مع بعض ما يسمى بالشرطة العضوية، ودي المحاولة اللي بيفسروها الملحدين، ازاي بدأت الحياة بدون إله. شوية مواد عضوية مع بعض اتجمعوا عملوا مواد عضوية. المواد العضوية دي emerged أو ظهر منها أول كائن حي وحيد الخلية أو بسيط جدا ينقسم ذاتيا لهذا الكائن هو اللي بدأ رحلة التطور. ابتدينا ندرسه مع بعض. هل ممكن يتكون أحماض أمينية في الطبيعة؟ طلعت لا، مخالفة للطبيعة تماما. حتى لو افترضنا إن هي اتكونت، هل ممكن الأحماض الأمينية دي تتحد في شكل بروتينات؟ طلعت مخالفة للطبيعة تماما، ولما خدناها بنسبة الاحتمالات تعدت نسبة الاستحالة قوي. طب ابتدينا نتكلم يمكن البداية كان عبارة عن شريط دي إن هي ينقسم ذاتيا. هل ممكن نيوكليدات تتكون في الطبيعة؟ طلع لا، ده ضد ظروف الطبيعة. طب حتى لو ضد ظروف الطبيعة سوبر ناتشرال، هل ممكن تتحد مع بعض مكونة شريط ار ان اي او دي ان اي صغير؟ كل
نيكلي تايب؟ طلع برضه لا، لأنها ظروف مخالفة للطبيعة، ولو خدنا الترتيب المطلوب بالاحتمالات تتعدى نسبة الاستحالة. طب ليه بنتكلم على الكلام ده وهنكمل عنه النهارده؟ لأن ده يشهد لوجود خالق. يعني الكتاب المقدس ده مكتوب بوحي من روح الله القدوس. ما هو لو تكوين واحد طلع غلط، في البدء خلق الله السماوات والارض، ده بقيه الكتاب المقدس واله الخلق وكل الكلام ده غلط، وكل اللي بنتكلم عنه فتره المسيحيات خلق. ويبقى ايماننا بوجود حياه ابديه ده رجاء خاطئ، لان مفيش حاجه اسمها حياه ابديه، واصبحنا لاشر الناس. لو طلع تكوين واحد صح، في البدء خلق الله، يبقى ليه كلام الكتاب المقدس صحيح، يبقى لما بيتكلم على الابديه بيتكلم عن كلام صح. لذلك بنضيع، مش بنضيع، لكن بنتكلم كتير جدا، وانا مصر اتكلم بالتفصيل، وعارف الكتير زهقوا مني عن التطور والالحاد، لان صدقوني الاسلام مش مشكلتكم هذه الايام، الالحاد هو المشكله. بصوا على الشباب اللي عندكم اللي في ثانوي وفي كليه، اسالوهم بيتعلموا ايه، هو ده اللي بيتعلموه. بتعرفوا ليه الالحاد بينتشر في مصر وفي الشرق الاوسط وفي الغرب وبالغزاره؟ بسبب اللي بيتعلموه. الاسلام مش هتعرفوا تردوا عليه غير لما تفهموا بعض الحاجات عن الاسلام وتفهموا الكتاب المقدس. ايضا الالحاد مش هتعرفوا تردوا عليه، مش هتعرفوا تحافظوا على اولادكم وايمان اولادكم قبل ما يضيعوا ويؤمنوا بالالحاد لو ما كنتش تعرف هذه الاساسيات والحاجات الاساسيه من العلوم اللي بنتكلم عنها. عايز تغامر بأبدية ولادك براحتك، متاكد ان هم حلوين وكويسين وزي الفل، ومش عايز تدخل في هذه النقطه، ما تزعلش في يوم من الايام بعد كام سنه لو اتصدمت ان ابنك بإيمان. ما تلومش غير نفسك. عشان كده بطالب هاتوهم، خليهم يسالوا، خليهم يتكلموا هنا في دول. المهم بنكمل بقيه كلامنا عن استحاله او عدم احتماليه ان يتكون دي ان ايه لوحده في الطبيعه، واتكلمنا عنها بتفصيل، وعدم احتماليه ان يضاف جين واحد للدي ان ايه حتى لو اتكون بالصدفه في الطبيعه وابتدى ينقسم ذاتيا. ده اللي اتكلمنا عليه بالتفصيل في الاجزاء السابقه. الجزء 13 النهارده بنكمل دراسنا سابقا استحاله تكوين جين من العدم بدراسه ظروف الطبيعه وايضا علم الاحصاء والاحتمالات. عرفنا استحاله اضافه جين جديد ليس له وجود سابق سواء كبدايه او كتطور من كائن وحيد الخليه لما بعد ذلك. لكن يوجد حاجه مهمه في جينات كل جنس، يوجد 3 مسميات. يوجد ما يسمى بالمجمع الجيني، الجين بول زي حمام السباحه كده، او الجينوم بتاع الجنس، يعني المحتوى الجيني للجنس الواحد ده بيبقى ثابت. على سبيل المثال يوجد اطوال مختلفه للبشر، الوان مختلفه للبشر، الوان عينين مختلفه للبشر، صفات كثيره، طويل قصير، عظم تخين، عظم رفيع، الفك المندبل كبير صغير، هكذا. لكن كل الصفات المختلفه للجنس الواحد تسمى جينوم، مجمع جينات لتنوع البشر. يعني لما ياخدوا الفرق ما بين صفاتي وما بين صفات انسان اسيوي وما بين صفات انسان افريقي وما بين صفات انسان اوروبي وغيره، كل دي تسمى مجمع جين، تبادلات لجينات البشر. دي بتبقى مميزه جدا وصعب عبورها، او صعب اني احدث اختلاط ما بينها وما بين محتوى جيني لجنس اخر، بل مستحيل. زي ما درسنا احتماليه اضافه جينات ليس له وجود سابق وعرفناها ان هو مستحيل بظروف الطبيعه، ايضا بنسب الاحتمالات. علشان تتحول جنس لجنس الاخر ده عرفنا ان هو مستحيل. فمثلا الكلاب متنوعه، متنوع الكلاب ما بين الولف وما بين اللون وما بين شواوا وغيره، ده يسمى محتوى جين. ايضا القطط متنوعه، قطط سيامي، قطط مش عارف ايه، وكل الانواع دي كلها تسمى محتوى جين للجنس الواحد. لكن لا اجد محتوى جين مختلط ما بين الكلاب والقطط، ويتزوجوا لا جسديا ولا جينيا، ومستحيل يضاف جينات مطلوبه لتتحول الكلاب لقطط. دي نقطه مهمه. التعريف الثاني او الكلمه الثانيه المهمه اللي محتاجين نفهمها، رجاء محبه
اللي عايز يسأل يرفع ايده ويحتملني ساعة واسأل كما تشاء. لكن كل محاولات التشتيت بالتعليقات خارج الموضوع على التكست علشان تشتت الناس اللي في الروم، لو اتكررت هيبقى فيه ريبورت لغاية فترة الأسئلة واسألوا ما تشاء. رجاء عدم التشتيت بالموضوعات الخارج اللي بنتكلم عنه على التكست. المحتوى الجيني، وده التعريف الثاني، ما يسمى بالجينوتايب. زي ما قلت الجين ده المحتوى الجيني للجنس بالكامل. البشر مختلفين لكن المحتوى الجيني بتاعهم ثابت، فيهم الابيض والاصفر والاحمر والاسود، ولكن محتوى واحد. لكن الانسان مش هيقدر يكون ابيض واحمر واسود و ابيض واصفر واحمر واسود، لا، الانسان هيكون واحد من دول. المحتوى الجيني للكائن الواحد للفرد الواحد من البشر ده يسمى الجينوتايب. ممكن الانسان يكون عنده جينين، واحد من الاب وواحد من الام، واحد صفه صائبه وواحد صفه متنحيه او غيره. الجينين يكونوا مختلفين عن بعض، واحد هو اللي بيعبر والتاني ما بيعبرش، فالاثنين مع بعض بيسمى المحتوى الجيني للفرد. رغم ان هو صفه واحده، على سبيل المثال ممكن يكون في صفه الطول والقصر، لكن صفه الطول هي اللي عبرت، لكن هو برضه حامل جين القصر. ممكن يورثه لكن هو ما تعبرش فيه. الاثنين مع بعض يسووا المحتوى الجيني للفرد، الجينوتايب. لكن التعبير الثالث اللي هو ما يسمى بالتعبير بالصفات، الفينوتايب. ده الصفات الظاهريه. الانسان ما ينفعش يكون طويل وقصير، هو ممكن يكون حامل جين طول والقصر في نفس الوقت، لكن هيكون يا طويل يا قصير يا متوسط. ليس كل الجينات تعبر، رغم ان كل الجينات تورث للابناء. ده يسبب التنوع. عشان كده الاب يلاقي اولاده متنوعين وما يطلعوش كلهم متطابقين ليه. وده يسبب تنوع ولا يسبب تطور. ليه؟ ودي نقطة هامة جدا، لأنه لا يضيف جينات جديدة ليس لها وجود سابق. دي نقطة مهمة، وأرجو الناس اللي عايزة تسأل في هذا الأمر أو تستفسر زيادة تقدر ترجع لموضوع الفرق ما بين التنوع والتطور اللي اتكلمنا عنه في القسم الأول بالتفصيل. لأن دي نقطة مهمة. دايما الملحدين اللي هيحاولوا يشككوكم في الكتاب المقدس وفي ربنا وإنه تكوين أخطأ لما قال في البدء خلق الله، هيستخدموا أدلة على التنوع ويقول لكم أهو دليل على التطور. لا، التنوع يحدث وده علميا وده ملاحظ ومختبر ومتكرر ومحسوب، لكنه ليس بدليل على التطور على الإطلاق. التطور هو تغير جنس الآخر، هو إضافة جين ليس له وجود سابق لهذا الكائن. فالتنوع يختلف تماما عن التطور. ودي نقطة مهمة وهفضل أكرر فيها، لأن دايما الخدعة اللي هيقدموه لحضراتكم من ناحية الجينات يقدموا لكم مثال على التنوع ويقول لكم ده دليل على التطور. وده من الحاجات الكتيرة اللي بتخدع بيها أولادكم في المدارس للأسف. نقطة ثانية، طول الكروموزومات في الإنسان، الكروموزوم تقريبا 3.1 بليون قاعدة، يكون طوله تقريبا 2 متر متوسط الكروموزوم الواحد، تقريبا 220 مليون قاعدة الكروموزوم الواحد. ده بيلتف حوالين نفسه زي ما درسنا قبل كده، وحتى درسنا احتمالية يكون البروتين من غير الدي ان ايه او الدي ان ايه من غير بروتين، والاثنين مستحيلين. والاثنين ما يشتغلوش بدون بعض. والدي ان ايه عشان يشتغل محتاج البروتين ده، والبروتين ده علشان ينتج محتاج الدي ان ايه اللي ينتجه. طب مين فيهم بدأ الأول؟ ولو واحد بدأ بدون الثاني ما يشتغلش. لو الدي ان ايه بدأ الأول بدون البروتين ده مش هيعرف ينتجه، ليه؟ لأنه محتاج يكون ملتف حواليه. والبروتين لو بدأ الأول ملوش أي فايدة لأن مفيش دي ان ايه ينتجه ولا يلتف حواليه. وهكذا اتكلمنا كتير في هذا الأمر. يلتف يعني فعرفنا ان الدي ان ايه هو بيبقى الشريط الحلزوني بيلتف حوالين بروتينات معينه درسناها باختصار. بعد كده تترتب، ده بيخلي طوله يقصر جدا. اللي بيتابع معانا الفيديو والناس استاذنا الحبيب ياما فيه بينزل اللينك، وانا ايضا انزل اللينك لحضراتكم مره ثانيه اللي عايز يتابع معايا بالصور علشان
يدرك هذا الامر. ايضا نشوف اسم المراجع اللي نستشهد بيها، ادي قدام حضراتكم اللينك. فالدي ان ايه اللي بيترتب بالطريقه الرائعه دي من شريط بس مزدوج ملفوف حوالين نفسه حلزوني، يبتدي يترتب حوالين البروتينات دي، المسافه كمان بين بروتينات ثانيه بتقصر، يترتب بشكل رباعي. بعد ما يترتب يبتدي ينضم مره ثانيه لغايه ما في الاخر ياخد شكل كروموزوم. شكل الكروموزوم اللي بيبقى بالنانومتر ده طوله بيبقى مسافات ضخمه، لكن في ترتيبه بيترتب بهذا الشكل. اصغر شريط دي ان ايه هو اكبر 40 مره من محتوى كلمات اكبر مكتبه كتب في العالم. ده محتوى المعلومات اللي مكتوبه والحروف اللي موجوده فيه. ملعقه شاي مليانه من اشرطه الدي ان ايه، ملعقه زي دي بالمنظر ده تخيلي، دي تحتوي على معلومات اكتر من كل كتب العالم اللي اتكتبت واتطبعت حتى الان. عدوا الكتب والكلمات اللي مكتوبه في الكتب على مستوى العالم حتى الان، معلقه شاي واحده من الدي ان ايه فيها معلومات وحروف اكتر منها. تخيلوا لسه واحد يطلع بعد كل ده يقول ده طلع بالصدفه. جسم الانسان بيه ما يوازي من 50 ل 100 تريليون خليه، تريليون، هو متوسط تقريبا 70 تريليون خليه، ليس مليون ولا بليون ولكن تريليون خليه. كل خليه بها 46 كروموزوم. حجم الشريط النووي في الانسان هو يساوي 5 ملاعق شاي من الحجم ده. ده الكميه اللي موجوده من الدي ان ايه في جسمك وفي جسمي. لكن الشريط ده لو اتفرد اللي في خلايا جسمنا كلها يساوي المسافة من الأرض للقمر ذهابا وإيابا عدة مرات، مع ملاحظة إن بعد القمر عن الأرض 384 ألف كيلومتر. تخيلوا يعني شريط الدي ان ايه في جسمك اللي في خلاياك لو اتفرد يوصل من الأرض للقمر رايح جاي عدة مرات. بيموت في جسم الإنسان في اليوم الواحد 3 بليون خلية، وبتتجدد بخلايا تنقسم. الكود اللي في شريط الدي ان ايه اعقد من جميع برامج الكمبيوتر المجتمع من ساعة ما طلع الكمبيوتر وحتى الآن، بفرق ضخم جدا حتى صعب ان احنا يتقارن. عند انقسامه الدي ان ايه هو اعقد من اي كمبيوتر، رغم ان هو حاجه ميكروسكوبيه صغيره جدا جدا، اللي فيه ذاكره وبناء الخلايا وجسم الانسان بالكامل. لما الانقسام يبتدي ينقسم الشريط ده مش حاجه عشوائيه، ده بيتفكك بطريقه معينه محدده، لان ما ينفعش شريط الدي ان ايه بالطول الضخم ده كله يتفكك مره واحده، ده يبوظ. يبتدي ينفك عشان ينقسم بطريقه بسيطه جدا، بطريقه معقده مش بسيطه، ولكن خطوه في خطوه علشان ما يتمش اي لخبطه. هقول لكم الشريط ده ينقسم ازاي علشان برضه اتساءل يا ترى الكائن الاولاني البسيط الذي كان ينقسم ذاتيا الشريط الدي ان ايه بتاعه ينقسم ازاي، او الار ان ايه ينقسم ازاي بدون وجود هذا النظام المعقد اللي لسه بيقولوا بعد كده كل ده، ولسه يرجعوا يقولوا بيوجد اله خالق وكل الكلام ده كان بالصدفه. اول كائن وحيد الخليه بسيط انقسم ازاي؟ او حتى مش وحيد الخليه، اول كائن بسيط ينقسم ذاتيا انقسم ازاي ذاتيا؟ ما تقولناش معلومه وما تتخيلوش يا احباء يا مؤيدين التطور والالحاد ان احنا مش هنسال. الكائن البسيط الذي ينقسم ذاتيا الاولاني خالص اللي طلع من الشوربه العضويه بالصدفه ده انقسم ازاي؟ شريط الدي ان ايه اللي يستطيع ان ينسخ 1000 قاعده في الثانيه، ويعني الانقسام ده بيدخل فيه انزيمات كثيره جدا. اللي شايف معايا في الصوره دي صوره مهمه، شكرا استاذ ياما فيه،
على تنزيل اللينك. ربنا يبارك حضرتك، اشكرك جدا. اللي متابع معايا في الفيديو، انقسام الدي ان ايه اللي بينسخ قواعد كتيره في الثانيه ده بيتم اولا لازم ياتي، مش هتكلم على الانزيمات اللي بتفك البروتينات اللي حوالين الدي ان ايه المفروض حواليه، لا، هبتدي من ساعه ما هو الدبل ستراند اللافف في شكل حلزوني يبتدي ينفرد. ده بيدخل فيه انزيم اسمه توبو ايزوميريز، ده يفك الالتفاف، بدل ما هو ملتف بهذا الشكل يبقى مستقيم بهذا الشكل. بعد ما فك التوبو ايزوميريز يعمل الهكسيز على كسر القواعد. يجي الهكسيز الانزيم ده يكسر القواعد المرتبطه ببعض ويكسر الروابط الهيدروجينيه اللي بينها. بعد ما يكسرها تيجي بروتينات كتيره ترتبط بالقواعد دي وتحافظ عليها مؤقتا علشان ما تتفتتش او ما تتفاعلش وترتبط بشيء اخر. يجي كمان البريميز يقرا القواعد دي، ودي طبعا منظومه معقده ودرسناها قبل كده، وار ان ايه قصه طويله قوي، ويعمل المقابل والمكمل اللي هو ده، مع ملاحظه ان المقابل ما ينفعش يكون في اتجاهين في نفس الوقت، لانه الدي ان ايه بيتكون في اتجاه واحد بس، 3 ل 5 وهكذا. فواحد يتكون في اتجاه والتاني يتكون في عكس الاتجاه. المهم يجي بعد كده البوليميريز يبتدي يربط القواعد الجديده اللي اتكونت، الانجليز الاول يبتدي يربط الاثنين اللي اتكونوا قصاد بعض. بعد كده البوليميريز يربطهم مع الاصلي وهكذا، يبتدي في الاخر يتكون عندي 2 دي ان ايه. سؤال اضيف لكل الاسئله البسيطه على قد ضعف اللي سالتها سابقا للذي لا يؤمن بوجود اله خالق ويدعي ان الكتاب المقدس اخطا في وجود اله خالق، اساله ممكن حضرتك سعادتك بعلمك الغزير توصف لي الكائن الاولي البسيط الذي بدا ينقسم ذاتيا؟ انقسم ازاي ذاتيا؟ قبل ما تقول لي الكلمه دي ادرس اولا ازاي انقسم ذاتيا، ومعلش جاوبني على السؤال ده. قبل ما تيجي تقول لي الحياه تكونت شوربه عضويه، انا سالتك ازاي اتكونت، طلعت ما تتكونش. وظهر منها الكائن الاولي، ظهر ازاي؟ مش لاقي اجابه. وبدا ينقسم ذاتيا، بدا ينقسم ذاتيا ازاي؟ دي نقطه مهمه. تخيل معايا الجنين من ساعه ما يتكون الزيجوت في الانسان. الجنين ده من اول ما يتكون الزيجوت وتبتدي تتفرق الانسجه الثلاثه الاولانيين، الاكتو والاندو والميزو، بينتج الجنين ده 50,000 خليه كل دقيقه. يعني الجنين في بطن مامته بينتج 50,000 خليه في الدقيقه، وينسخ يعني شريط الدي ان ايه 50,000 مره في الدقيقه لمده 9 شهور. تخيلوا انقسام شريط واحد للدي ان ايه اعقد من مكونات مركبه فضاء بمرات عديده. محتوى المعلومات، يعني تخيل، يعني برضه عشان تتخيل الصوره، تعقيد الدي ان ايه وانقسامه واللي فيه والمعلومات اللي فيه اعقد من انتاج مركبه فضاء. هل تتخيل لو عندك مصنع بينتج مركبات فضاء ينتج 50,000 مركبه فضاء في الدقيقه؟ الجنين بينتج خلايا 50,000 خليه في الدقيقه، كل خليه تنقسم فيها الدي ان ايه. محتوى المعلومات في شريط الدي ان ايه الواحد المتوسط المكتوب من خلال 4 حروف لو كتب في كتب مثل الكتب الحاليه بنفس الحجم الخط اللي 12 14 او غيره والورق والغلاف والكلام ده، الكتب دي تملأ البحر المتوسط. ده دي ان ايه واحد. على سبيل المثال كل شعره كتير من الجينات المسؤوله عن الشعره دي تجعلها تستمر، وجين اخر توقف عن النمو، وهذا بالاضافه لتكوين الصدريات وغيره الكثير جدا من التعقيد.
لو حدث واتقطعت شعره ازاي تتصلح وازاي تشتغل، لان في تعقيد في هذا الامر، مش بس هكتب اكواد وخلاص ال3 و1/10 بليون جين اي تي سي جي الكلام ده كله جنب بعض، لا ده انا محتاج افسر ده ايه، المعلومات اللي موجوده ايه، دي قصه لوحدها خياليه. فانا لا اتكلم الحقيقه في الكتب دي اللي تم على البحر المتوسط بس انا هكتب جنب بعض اي تي سي جي سي سي جي تي سي وكده، لا انا هتكلم ده يعبر عن ايه. ارجو ان واحد يشرح لي ازاي حصل النظام المعقد ده بالصدفه بدون اله خالق ومصمم ذكي. ازاي؟ لما تقولوا لنا كل ده كان لا يوجد اله خالق، محتاج تجاوب على الاسئله دي كلها. لو ما عرفتش تجاوب عليها ده يبقى فيه اله خالق، اله ذكي مصمم رائع عارف يعمل الكلام ده كله. الجينات ليست مرتبه بطريقه ان جينات تكوين الشعر كمان في مكان واحد، ودي البعض بيفهمها خطا. يعني مش مجموعات جينات الشعر دول مكتوبين في حته جنب بعض مثلا، لا، جينات اللي مسؤوله عن تكوين شعره دول موجودين في حتت مختلفه في شريط الكروموزوم في ال46 وليس في مكان واحد. طب ايه اللي انا بقوله ده؟ وليه انا بعقد زياده وزياده الموضوع وانا عارف ان ناس كتيره ابتدت تتوه مني من عده اسابيع في النقطه دي؟ ده علشان التعقيد يؤكد ان وجود اله خالق زي المبدا اللي بدات لحضراتكم بيه، وقالوا احد العلماء التعقيد يشهد على انه لا يتم بالصدفه. الجينات مش مترتبه بالطريقه زي ما قلت لحضراتكم في مكان واحد، ولكن بترتيبات مختلفه. يعني كتير من الجينات تقوم باكتر من وظيفه باشتراك مع جينات تانية. وهناك طبعا جينات ليست معبره تنتج بروتين لكن ليها وظائف تحكميه، يعني هوكس جين. لو اتكلمنا على الجينات اللي في مناطق مختلفه على الدي ان ايه وتحتاج كلها تشتغل مع بعض عشان تنتج صفه معينه، هي مهمه انت تعرف الجينات دي، تعرف مواقع المعلومات كامله فين. يعني في عايز تنتج شعره، الدي ان ايه في جسم حضرتك عايز ينتج شعره واحده. عشان يعرف ينتج شعره واحده ده محتاج يكون عارف الجينات اللي تنتج الشعره دي المختلفه موجوده فين. زي بالظبط لما حضرتك تكون عايز تدرس موضوع في موسوعه من عده اجزاء، محتاج تكون عارف ان الجزء ده موجود في الحته دي في الموسوعه، والجزء ده موجود في القسم الثالث او الكتاب الثالث من الموسوعه، والجزء ده موجود في الكتاب العاشر من الموسوعه، والقسم ده موجود في كتاب ال40 من الموسوعه، والجزء ده موجود في كتاب ال45 من الموسوعه في صفحه كذا وصفحه كذا وصفحه كذا. فاهميني؟ فايضا ده ما يحصلش بالصدفه. ازاي يا ترى بيتم التعارف وازاي تكون هذا النظام المعقد انه يتعارف على الجينات الكثيره المطلوبه لصفه واحده رغم ان هي موجوده في اماكن مختلفه وكروموزومات مختلفه؟ ايضا الجينات اللي تنظم اكثر من طريقه، كل ده يجعل تخيل ان هو تطوروا كده لوحدهم، ده غير مقبول منطقيا. على فكره ده مش كلامي، ده اعتراف كتير من علماء البيولوجي، زي على سبيل المثال جي تايلور يقول لنا الاتي. هو الراجل ده يؤمن بالتطور فيقول على الرغم من ظهور التدريجي لمعظم الخواص، الراجل ده بيؤمن بالتطور والظهور التدريجي، لكن حتى البسيط منها ينظم بعدة جينات. يعني لو صفة واحدة حتى بسيطة، صفة واحدة ما بتنتجش بجين واحد، دي بينتج بعدة جينات. على سبيل المثال 24 جين يؤثرون على لون العين في ذبابة الفاكهة. طب ازاي اتفقوا ال 24 جين مع بعض؟ واحد فيهم لوحده مش كافي. بل الراجل يكمل ويقول ده الأسوأ اللي جاي. الأسوأ هو الآتي: جين واحد قد يؤثر على عدة صفات. يعني صفة واحدة محتاجة عدة جينات، وجين واحد بيشتغل في عدة صفات. اوبا، دي مشكلة بقى. يعني الجين اللي موجود على الكروموزوم واحد في جسم الإنسان في الجزء ده محتاج يشتغل مع 23 جين تاني عشان ينتجوا صفة، والجين ده نفسه بيدخل في أكتر من صفة. أعتقد الموضوع اتعقد قوي، صح؟ وأنا عارف إن كتير تاهوا مني، بس التوهان ده يؤكد إن ما ينفعش بالصدفة. الصدفة مش أذكى منكم.
اللي وصل لدرجة إنه هو تاه في الموضوع ده، يبقى الصدفة ما تعرفش تعمل الموضوع ده لوحدها. يقول إيه؟ هذا الاكتشاف خصوصا كان خبر سيء بكل تأكيد لمؤيد الانتخاب الطبيعي والتطور طبعا. في سنة 1966 هنري هاريس من جامعة لندن أثبت مفاجأة للجميع أن ما يصل إلى 30% من كل الصفات، ده نص كلام جي تايلور، يقول 30% من كل الصفات هو متعددة التعبيرات، يعني 30% من جينات الإنسان هي بتعبر تعبيرات مختلفة، يعني كل صفة يتم التحكم فيها بعوامل مختلفة بدل من واحدة. قد يبدو أن هذا غير مصدق، ولكن أبحاثه بعدها بفترة صغيرة تم تأكيدها بأبحاث ريتشارد ليونتن وأيضا آخرين. ادي نص كلامه اللي انا ترجمته لحضراتكم، وادي المرجع اللي عايز يرجع له قدامكم بالتفصيل، اللي هو في كتاب Great Evolution Mystery صفحة 165 ل 166. ايه اللي بيقوله ده؟ وايه اللي انا قلته لحضراتكم؟ وايه اللي خلى الناس كتير تتوه من الكلام اللي انا بقوله؟ وانا اعتذر مرة تانية، انا اسف. ده يفسر ان التنوع في الجنس الواحد مفيش مشكلة. ليه؟ لان نفس الجين او مجموعة الجينات ممكن يعطي تعبيرات مختلفة لنفس الصفات الجنس الواحد في ظروف مختلفة. يعني الإنسان اللي بيتعرض ليه بنفس الجينات ما اتغيرتش، اللي اتعرض ليه فيروس معين أو عدوى معينة ينتج أجسام مضادة مختلفة عن لو اتعرض لعدوى مختلفة. بنفس الجينات ما اتغيرتش. الإنسان بنفس جيناته قاعد في منطقة باردة هيكون فاتح اللون شوية صغيرة، لو قاعد في منطقة شمس بتنقح لونه هيغمق. بنفس الجينات صفاته تختلف، تعبيرها يختلف. ده يسمى تنوع لنفس المحتوى الجيني. لكن الكارثة لإدعاء التطور إن الصفة ينتجها عدة جينات مختلفة في مناطق مختلفة لا تصلح أن تكون نتيجة التطور ولا الانتخاب، لأن نفس الجين ده اللي دخل في الصفة دي هو نفسه دخل في عدة صفات. ازاي يا ترى الصدفة انتجت جين بيدخل في عدة صفات في نفس الوقت؟ ده يؤكد او يزيد تأكيد خطأ ادعاء التطور بالطفرات العشوائية. ازاي طفرة عشوائية بدون اله انتجت جين جديد، رغم ان احنا درسنا ان هو مستحيل بعلم الاحصاء، لا يوجد حاجة اسمها طفرة عشوائية تنتج جين جديد ليس له وجود سابق. تحدث تغير في الجين، ايوه، يتنقل من مكان لمكان، ايوه، لكن تطلع لي جين ليس له وجود سابق من العدم، ده مستحيل. ازاي يقول طفرة تنتج جين رغم ان ده مستحيل لكن نتماشى مع الاستحالة، رغم ان الصفة لا تنتج بجين واحد بل اكثر من جين، والجين الواحد اللي محتاج تدخل في الصفة دي مع جينات تانية هو نفسه بيدخل في اكثر من صفة، ومجموعة الجينات تنتج صفات مختلفة في وجود عوامل مختلفة لكن هي ما بتتغيرش. ده يؤكد على ان التطور بالطفرات في الجينات ده مستحيل. اللي ما فهمنيش معلش، بس ده يوضح ان الانسان الذكي الرائع زي حضراتكم ما استوعبش كل المعلومات دي، يبقى الطبيعة ما تقدرش تعمل الكلام ده. كارثة تانية لمؤيد التطور، بس انا ليه بقول الكلام ده رغم اني عارف ان البعض هيشوفه معلش ده اكتر من مجال تخصصه، يمكن مجال تخصصه يختلف تماما عن الجينات، معلش احتملوني، لان اولاد حضراتكم بيدرسوا بيضحك عليهم في بعض الحاجات اللي تؤيد الالحاد والتطور، انه الطفرات بالعشوائية مع الانتخاب الطبيعي هي اللي كونت تطور الاجناس كلها، وده مش صحيح. ولو حد عنده دليل عكسي على الكلام اللي انا بقوله يا ريت اتفضل، اول ما اخلص ارفع ايدك وقدم الدليل العكسي ويبقى شيء رائع. كارثة تانية لمؤيد التطور وهو ما نشر حديثا في مجلة جامعة واشنطن وايضا اتنشر في مجلة العلم وغيرها. عارفين يسمى ايه؟ يسمى باللغة الثانية او الثنائية في الدي ان ايه، او الطبقة الثانية من المعلومات في الدي ان ايه.
الامر ده بقى معقد قوي اكتر من كل اللي اتكلمنا فيه لغايه دلوقتي. ربنا يباركك يا اللي بتشتم، وربنا يسامحك ويحافظ عليك ويفتح عينك حقيقي من عمق القلب بقول لك الكلام ده رغم شتمتك. ايه اللي اكتشف؟ وده على فكره اكتشاف تم في شهر 12 2013، يعني ادوبك من كام شهر فاتوا. اللغه الثنائيه في الدي ان ايه ده بالفعل كارثه، وده ادي عنوان مقال اللي يحب يدور عليه scientists discover double meaning in genetic code، وادي اللينك حتى اللي يحب يكتبه ويقرا الموضوع تفصيلا. بعض اكواد الدي ان ايه مش بتعبر عن صفه واحده وتدخل في صفه ثانيه، لكن هي تعبر عن صفتين بنفس الجين المنتج لبروتين. يعني ايه؟ يعني يكتشف انه الجينات ليها وظيفه اخرى بالاضافه الى تعبيرها الاولاني، فهي بتدخل مع اكواد تانية يقوموا بوظيفه تحكميه، ونفس الاكواد احنا عارفين الكودون اللي هو الثلاثه ACG CCG GCT دول بتسمى كودون، ثلاثه مع بعض لان كل واحد منهم يساوي حمض امين. كل كودون ده مش بيدخل مع كودون تاني عشان يكون بروتين كصفه، ده كمان نفس الكودون ده بيدخل مع اكواد تانية يكون صفه تحكم، امتى الجين ده يشتغل وامتى يقف، مش بس ينتج هو بروتين، ده هو ده يقول لي جين اخر اقف او جين اخر ابتدي يشتغل دلوقتي. انا عارف لسه ما وصلتش، معلش اسمحوا لي اوضح اكتر. الاكواد الجينيه اللي شبهتها سابقا بلغه برمجه او حتى حروف كتابه اللي تحتوي على معلومات كيف تبني وتتحكم، هي في نفس الوقت بتبني وفي نفس الوقت بتتحكم، دي لغه ثنائيه. فمشروع اللي هو انكود اللي ثبت خطأ ادعاء الملحدين بتاع ابو 98% من جينات الانسان نفاية او جانك جينز، يعني زبالة، كلامهم هو الزبالة مش الجانك جينز، مش الدي ان ايه فيه 98% زبالة، ده المعلومات اللي بيقدمها لنا بسبب التطور هي الزبالة. 98% من جينات الانسان رغم هي ما بتنتجش بروتينات ولكن هي بتتحكم في حاجات تانية في جسم الانسان وليس نفاية زي ما ادعى معيد التطور. والعلم كل شوية بيكتشف لنا، مش زي فرضية التطور اللي بتعطل العلم الصحيح بفرضياتهم اللي يدعوا كذبا ان هي علم وهي علم خاطئ. فالجزء ده مهم جدا. ايه اللي يخلي جسمك يفضل ينتج بروتين معين؟ ايه اللي خلاه يبتدي يشتغل وينتج؟ وايه اللي خلاه يقف؟ وامتى ينتج وامتى يقف؟ ما هو نفس الجين موجود اللي هينتج البروتين. ايه اللي خلى الجين يبتدي يشتغل ويجي له الار ان ايه ويشتغل الكلام ده كله، وايه اللي فجاه يخلي الار ان ايه يقف ما يقراش الجين ده ويوقف الانتاج؟ لانه احتمال نفس الجين او جين تاني بينتج بروتين تاني، الجين التاني ده او الاكواد اللي فيه ليها وظيفه تحكم. يعني ممكن الجين التاني مش بس بينتج، ده كمان يقول الجين الاولاني يشتغل او اقف. فجين ينتج صفه او اكثر وايضا يتحكم في وظيفه او اكثر، دي كارثه بقى، الموضوع بقى معقد قوي. اضرب مثال توضيحي علشان تفهموني ويمكن يبسط الموضوع اللي انا عقدته، معلش سامحوني. تخيل معايا اللي فاهمين في الكمبيوتر والبرمجه، كمبيوتر دي لغه برمجه، برنامج ده بيخلي الكمبيوتر ينتج قطع غيار معينه معدنيه، كويس؟ ينتج مثلا تروس، مجموعه تروس، البرنامج ده بيخلي الكمبيوتر اللي بيتحكم في الاله دي ينتج تروس، كويس؟ لكن تخيل معايا نفس البرنامج جواه في نفس الحروف مكتوبة لغة برمجة تانية يخلي الكمبيوتر ده يتحكم في المكنة دي، مش بس ينتج التروس لكن كمان يركب التروس بطريقة في الوقت المناسب، يجمع القطع مع بعض، يعني أكواد تنظيمية. نفس الأكواد المكونة للبرنامج اللي تصنع الأجزاء هي نفس الأكواد اللي تخلي البرنامج يركب الأجزاء مع بعض، وإمتى يركبها وإمتى ما يركبهاش. تخيل معايا برنامج ترجمة، برنامج الكمبيوتر ده يبقى إيه؟ تخيل المبرمج الرائع المهندس العبقري اللي يقوم ببرنامج زي ده، ما يعملكش برنامجين،
يقول لك الاول انتج، بعد كده ادي برنامج تاني علشان تركبهم. لا، البرنامج واحد هينتج وفي الوقت المناسب نفس البرنامج هيركب. ده كارثه. ده محتاج مهندس فائق الذكاء. مفيش مهندس لغايه دلوقتي برمجه كمبيوتر يعرف يعمل هذا الامر، انه يستخدم نص برمجي واحد مرتب بطريقه دقيقه ليس فيها خطا واحد في حرف يخلي برنامجين في برنامج واحد. الامر ده مدهش جدا للعلماء وما يستطيعش حد يقوم بيه. اضرب مثال توضيح للي ملوش في برامج الكمبيوتر والبرمجه يمكن يفهمه بمثال اخر. تخيل معايا كتاب واحد مكتوب بحروف واحده. الحروف دي ممكن تستخدم في لغتين مختلفتين. عارفين الحروف الانجليزي تستخدم انجليزي وفرنساوي، صح؟ A B C و A B C والكلام ده كله ده حروف انجليزي وحروف فرنساويه نفس الحروف، صح؟ بس انا لو هكتب كتاب بالانجليزي هستخدم الحروف، هكتب فيها جود مورنينج مش عارف ايه الكلام ده كله بالانجليزي. مالهاش دعوه خالص بالفرنساوي. لما هكتب كتاب بالفرنساوي هستخدم نفس الحروف لكن تعبر عن كلمات فرنساوي، بونجور مش عارف ايه والكلام ده كله. كويس؟ تخيل بقى واحد مؤلف رائع يجيد الانجليزي والفرنساوي ويستخدم نفس الحروف يكتب بيها كلمات، بس الانجليزي لما يقراها تديله معلومه كامله ما فيهاش اشكاليه ولا خطا. الفرنساوي اللي ما بيفهمش انجليزي خالص لما يقراها يلاقيها فرنساوي صح ما فيهاش خطا، نفس الجمله ونفس المقطع وبقيه الكتاب بنفس الطريقه. يجي الانجليزي يقرا المقطع ده يديله معلومه كامله، انجليزي سليم صحيح ما فيهوش اخطاء ويديله معلومه واضحه. الفرنساوي يقرا المقطع ده يلاقيه الفرنساوي صحيح لا يوجد فيه خطا ويديله معلومه مختلفه ولكن كامله وصحيحه. فاهمين؟ تخيل لو كتبت لك جمله دلوقتي، لو انت تعرف انجليزي ما تعرفش فرنساوي تقراها تلاقيها تدي معنى مفهوم واضح. لو انت تعرف فرنساوي ما تعرفش انجليزي تقراها برضه تديك معنى بالفرنساوي واضح، مختلفين عن بعض. اللي فهمني يكتب لي 7 لغايه دلوقتي، ارجو ان انا اكون عرفت اوضح. اللي ما فهمنيش يكتب لي 5. جميل، اخيرا عرفت اوضح الموضوع، رائع، اشكركم جدا. ده النقطه اللي انا عايز اقولها. الدي ان ايه مكتوب بالطريقه دي. الدي ان ايه اكتشف العلماء اخيرا في نهايه السنه اللي فاتت انه مش مكتوب لغه برمجه واحده الكود الواحد ينتج حاجه واحده ونخلص. ده الكود مكتوب بالانجليزي ومكتوب بالفرنساوي. مكتوب بالانجليزي يدي معلومه مفيده جدا ان ينتج بروتين، ومكتوب بالفرنساوي يدي معلومه ايضا صحيحه يوقف ويتحكم ويشغل ويعمل امتى. تخيل انت لو لقيت كتاب زي ده، لا يوجد كتاب بهذا الوصف على سطح الارض، لكن تخيل لو لقيت كتاب بالوصف ده. تخيل لو لقيت كتاب مكتوب بالحروف العربي اللي هي تنفع عربي وفارسي، يقراها العربي اللي ما يعرفش فارسي يلاقيها تديله معلومه سليمه واضحه، يقراها الفارسي اللي ما يعرفش عربي تديله برضه نفس المعلومه الدقيقه الواضحه المفيده. فالتعقيد ليس في الاكواد اللي تعبر عن معلومتين مختلفتين في نفس الوقت، كمان التعقيد الكمبيوتر اللي موجود في جسم الانسان في الخليه في الدي ان ايه اللي يفهم اقراها دلوقتي انجليزي ولا فرنساوي وهي نفس الكود. لما اقرا الجين ده اقراه انهي لغه فيهم؟ اقراه بكود الانتاج ولا اقراه بكود التحكم؟ اقراه بالانجليزي ولا اقراه بالعربي؟ انا عايزه ايه دلوقتي؟ الشخص اللي يفهم معنيين يقرا الكتاب المره دي يركز هيقراه بالانجليزي ويفهمه، ويرجع نفس الكتاب يقراه بقى بالفرنساوي ويفهمه. بس امتى عايز يقراه بالانجليزي وامتى يقراه بالفرنساوي؟ ده حاجه صعبه حتى الانسان يبدا يوصل يتخيلها. العلماء مدهوشين يقفوا احتراما للي موجود في الدي ان ايه. فالتعقيد ليس في الكتاب المزدوجه بل مقدره على الفهم اللغه المزدوجه اللي موجوده في الدي ان ايه، اللي مش موجوده في كتاب حتى على سطح الارض حتى الان. ده يجعل شريط الدي ان ايه يحتوي على كم رهيب من المعلومات في كميه قليله من الاكواد. زي لو وجد، لكن لا يوجد، لكن لو وجد برنامج كمبيوتر ياخد مساحه واحده لكن هو برنامجين في برنامج واحد، او لو وجد كتاب واحد ياخد مساحه واحده لكن الكتاب ده انجليزي بالكامل وصحيح وفرنساوي في نفس الوقت. ده يقلل لك حجم التخزين جدا.
تخيل نفس البرنامج يتكتب ببرنامجين، يكتب برنامجين في نفس الوقت بدون أخطاء. الكلام ده أبسط من الدي إن إيه بكتير قوي. تخيل معايا لو خطأ واحد في حرف واحد، ده هيلخبط لك إيه؟ ده مش هيلخبط لك برنامج، ده هيلخبط لك برنامجين. ده مش هيلخبط لك اللغة الإنجليزي، ده هيلخبط لك الإنجليزي والفرنساوي. تخيل بقى لو جيت قلت لك بالصدفة العشوائية البحتة رميت شوية حروف مع بعض طلعت الكتاب اللي مكتوب بلغتين بنفس الحروف، هتقول لي إيه؟ هتقول لي مش نجري يا جاهل. صدفة عشوائية اللي ما تنتجش لغة واحدة معبرة، كمان تطلع تقول لي ان هي تنتج لغتين معبرتين بنفس الكلمات. تخيل كمان لو قلت لك لا ده كمان الطفرات العشوائية، يعني كما لو كان جبت الكتاب اللي انا بقول لك عليه الغريب اللي ليس له وجود، الكتاب اللي مكتوب بلغتين في نفس الوقت والاثنين معبرين ودقيقتين، انا قلت لك ده كمان جبت شويه حروف انجليزي كده حلوين ورحت رميتهم في النص الكلام، تطور الكتاب هيلا هوبا ولا جلا. ما هو الكلام ده ما ينفعش يكون علم، الكلام ده شعوذه بتاع التطور. الطفرات العشوائيه اللي هتضيف لي حروف عشوائيه، مستحيل تضيف لي حروف عشوائيه لهذه اللغه المعقده. ده تعدى موضوع الاحتمالات والاستحاله دي كتير قوي قوي قوي. لا البداية تفعل هذا الإعجاز ولا الطفرات تضيف لهذا الإعجاز. تغير بسيط في المرة الواحدة ده يؤدي لكوارث وليس لتطور. ازاي هيقوم بتكوين برنامجين من البداية رغم ان ما ينفعش الا مهندس اروع من اي مهندس حالي وكاتب اروع من اي مؤلف ارضي يعرف يكتب كتاب بلغتين في نفس الوقت، وفي الاخر تقولوا لي ده طبيعه جاهله عشوائيه. ده اهانه. انت بلا عذر بعد ما تسمع كل هذا الكلام، وفي الاخر كمان تقول لي بالصدفه ابتدى يترجم الكلام ده ويتفهم وهو غير عاقل. ازاي؟ وبالصدفه اتحطت شويه حروف وسط الكلام ده برضه اصبحت مناسبه للغتين. ازاي تضيف معنيين جداد في لغتين بشوية حروف عشوائية؟ ازاي ترمي شوية حروف هنا في الجملة اللي تقراها بالانجليزي مفهومة وانت ما تعرفش فرنساوي، او تقراها بالفرنساوي مفهومة وانت ما تعرفش انجليزي، واجي انا ارمي لك شوية حروف وسطهم وبرضه تلاقيها بالانجليزي تضيف لك معلومة جديدة وبالفرنساوي تضيف لك معلومة جديدة. سامحوني، انتوا ما بتحترموش عقولنا يا اخوة وملحدين لما تقولوا لنا هذا الكلام ان ده كله بالصدف العشوائية. لو تخيل انا جبت لك كتاب وقلت لك الكتاب ده لو انت بتعرف انجليزي بس اقراه هتلاقيه دقيق جدا ومعبر ورائع، ولو انت بتعرف فرنساوي بس هيديك معلومات اخرى مختلفة ولكن دقيقة جدا ومعبرة ورائعة. واجي اقول لك على فكرة ده بالصدفة انا وماشي لقيته شوية تراب على رياح على رملة على طين اتجمعوا مع بعض ادوني الكتاب ده بالصدفة، هتقول عليا ايه؟ بأمانة. وارجو اخويا الحبيب الملحد تكون حيادي في كلامك. لو انا قلت لك لقيت كتاب بهذه المواصفات هتقول عليا ايه؟ قلت لك انا عندي نظريه ان تم في يوم من الايام عاصفه على صعقه على مطره على رمله على طين على زفت وهباب اسود اتجمعوا مع بعض ادوني الكتاب ده بالصدفه العشوائيه، هتقول عليا ايه؟ ده نفس المقياس لما يجي واحد ملحد يقول لي الدي ان ايه اتكون بالصدفه العشوائيه. ده مش بيهين عقلنا، ده بيهين العلم والمنطق. ازاي بعضهم يقول ان الدي ان ايه هو بسبب مجموعه صدف عشوائيه بحته؟ هؤلاء يستحقوا ما وصفوا به من الكتاب المقدس في سفر المزامير 14:1 قال الجاهل في قلبه ليس اله. ده يؤكد ان الكتاب الدي ان ايه اتكتب مش مجموعه صدف، بل اله ذكي رائع، يهوى العلي الحكيم الذكي اللي عارف بيعمل ايه، اللي حكمته فوق تخيلنا، اللي تبحث في الفضاء تشهد ليه، سماوات تحدث بمجد الله، اللي تبحث في تكوين نفسك تلاقيها تشهد ليه، اللي علمه وحكمته فوق
كل مستوانا. ولرغم ذلك ورغم هذا الروعة اللي نندهش إليها، رغم ذلك متواضع جدا وأتى إلى علمنا وتجسد عشان يظهر محبته إلينا ويقدم لينا جسده فداء عشان يقودنا من طريق الملكوت السماوي. وأقول لحضراتكم غالبا المستوى الثنائي للدي ان ايه ده مش هيطلع على المستوى الواحد. غالبا الدي ان ايه اعتقد اتوقع ان هنكتشف في المستقبل ان له عدة مستويات اخرى للمعلومات في الكودون الواحد اكثر من حتى المستوى الثنائي اللي شعرنا ممكن يقف اقشعرارا من هذا التصميم الرائع. امر تاني بسرعة، الار ان ايه اللي بيصحح الاخطاء، واللي عايز يتابع معايا مرة تانية ادي لينك الفيديو علشان هعرض شوية صور تشرح يعني ايه الاخطاء ويعني ايه تصحيح الاخطاء. في اخطاء بتحصل اثناء نسخ الار ان ايه، ما هو الار ان ايه وخلية الانسان دي مش معصومة من الخطأ. ايه بيحصل؟ طب حصل خطأ زي حاجة زي كده قدام حضراتكم، ده جاب قاعدة او 2 خطأ. لو ساب الخطأ ده الدي ان ايه يتلف ويموت وتموت الخلية، او ممكن طبعا يحصل كانسر وحضراتكم عارفين الكلام ده. فالنظام المعقد الموجود في الدي ان ايه كمان معاه نظام تاني يحافظ ويصحح الاخطاء، زي بالظبط اللي كانوا بينسخوا زمان، والنساخ غير معصومين من الخطأ، لكن ايضا يوجد مراجعين للنساخ لما يلاقي الناسخ اخطأ يصححه زي مخطوطات الكتاب المقدس، لأن الناسخ غير معصوم ولكن يوجد أسلوب مراجعة ربنا يستخدمه للحفاظ. في عندنا نظام اسمه اندونيوكليز. اندونيوكليز ده يقرا الأخطاء، ده ما معلوش حاجة الراجل غير إن هو ليل نهار يعدي على شريط الدي إن إيه اللي اتنسخ يدور في خطأ ولا ما فيش، في خطأ ولا ما فيش، زي كده شمامة قاعدة تدور في حاجة خطأ ولا ما فيش، زي المراجع ورا النساخ بالمنظر ده. يفضل يعدي واول ما يلاقي خطأ هوبا لقيت خطأ، يروح واقف، اول ما يلاقي يروح قاطع الحته دي على طول اللي فيها خطأ، ويروح شايل القواعد الخطأ اللي موجوده ويسيب علامه ويمشي. يجي بعد كده تاني اسمه البوليميريز، كده متشمل وجايب الكود الصحيح الحلو المناسب ويروح رازعه في الحته دي، في الحته الصح، ويجيب لنا الكود الصحيح بعد ما تشال الكود الخطأ ويسيبه. بعد كده يجي نظام ثالث يسمى الليجيز، ويروح لحملهم مع بعض ومقفل العملية واديها طبقة محارة ودهان وتبقى زي الفل ومفيش خلط في الحيطة، محدش يلاحظ أي فرق، ويمشي الراجل. وكده يبقى الدي ان ايه اللي حصل فيه خطأ زي المراجع اللي جه قرا اكتشف الخطأ حط عليه علامة، بعد كده جاب استيكة أو حاجة مناسبة للإزالة شالها، بعد كده كتب بخط مشابه الحروف الأصلية الصحيحة قبل خطأ الناسخ، وبعد كده تبقى الصفحة قدامك زي الفل. كويس؟ نتكلم بقى على النظام ده شوية صغيرة. ازاي فهم النظام ده ان الكود في الدي ان ايه خطأ؟ والنظام ده مين انتجه؟ عارفين مين اللي انتجه الدي ان ايه؟ بس الدي ان ايه يعتمد في بقائه على النظام ده. يا ترى مين الاول؟ الدي ان ايه اللي بدون النظام ده هيبقى مليان اخطاء وبايظ وملوش معنى وفاسد تماما، ولا النظام اللي اتوجد الاول بدون دي ان ايه رغم النظام لا يوجد ولا ينتج الا بالدي ان ايه؟ فاهمين؟ كالعاده نفس اللي بنتكلم عليه المرات اللي فاتت، مين الاول؟ البيضه ولا الفرخه؟ ما ينفعش البيضه ولا الفرخه، لازم يكون الديك والفرخه والبيضه من الاول. ما ينفعش يكون الدي ان ايه بالصدفه وبالصدفه وجد هذا النظام وبالصدفه برنامج البرمجه وبالصدفه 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 وبالصدفه، زهقنا من كلمه الصدفه. ما ينفعش، ده عدم احتراما لعقل الانسان. ده اللي اوجدهم خالق ذكي، مع ملاحظه ان وجود اي منهم لوحده يقضي تماما على فرضيه التطور. ليه؟ النظام ده لوحده هو يعمل ضد ايه؟ ضد الاخطاء. لا مش الاخطاء هي دي الطفرات، مش الطفرات هي دي المفروض بتقود للتطور المزعوم. النظام ده مكون في الخليه في الدي ان ايه ليمنع الطفرات.
هدف النظام ده هو منع الطفرات، يعني منع الأخطاء الجينية. ده ضد التطور تماما. يعني لو الطفرات فعلا البيئة شايفاها مناسبة والانتخاب الطبيعي هو اللي ينتخب الطفرات العشوائية، ده في نظام معمول بالكامل عشان يمنع الكلام الخطأ ده. هل يا ترى الدي ان ايه يخترع نظام عشوائيا ولوحده يمنع تطوره؟ ولو وجد النظام ده من البداية ولا ايه القصة بالظبط؟ الكلام ده كله يشهد على شيء واحد فقط: إله خالق ذكي عارف بيعمل ايه، ولا محتاج مساعدة من طفرات للتطور ولا الانتخاب الطبيعي ولا الكلام ده كله. ده إله خالق ذكي عارف بيعمل ايه بالظبط من الأول، وقال فكان. لا محتاج لا وقت ولا محتاج مساعدة من طفرات ولا مساعدة من الطبيعة ولا مساعدة من الموت ولا غيره. وده لو يشهد على الإله الخالق الرائع يهوى إلهيم الخالق اللي جه علشاننا واتجسد وفدانا عشان بيحبنا. لو انت ترفضه ارفضه براحتك، لكن لو ترفضه بسبب حاجات معينة كفرضية التطور، لا ده ليس علم. آمن بالتطور وآمن بالإلحاد براحتك تماما، أنت حر، وده اللي كنا بنقوله من شوية صغيرة، الحرية. لكن لو سمحت ما تقوليش ده علم. لو هتقولي التطور ده علم رد لي على الحاجات دي بأدلة.